maintenant, on passe au troisième cas. C'est-à-dire les deux fractions ont les numérateurs et les dénominateurs différents. يعني عددين كسريين ليس لهما نفس الوزن وليس لهما نفس المقام. Alors pour cela, on donne l'exemple suivant. Exemple. Par exemple, 3 sur 5, je le compare avec 7 sur 2 مثلا. عندي 3 على 5 مع 7 على 2 بغيت نقارن بيناتهم. ليس لهما نفس المقام، ليس لهما نفس الوزن 3 7، ليس لهما نفس المقام 5 2. Alors pour cela ما يمكنش ليا نقارن بيناتهم هكذا مباشرة. تيخصني ندير لهم شي عملية باش نقارن بيناتهم. نحاول نلقى واحد العدد كسري، تنبحث على واحد العدد كسري اللي يساوي 3 على 5 ينوبلي عليه، واحد العدد كسري يساوي 7 على 2 باش ينوبلي عليه في الترتيب في لا كومباريزون، بحيث يكونوا هاد العددان الكسريين اللي بغيت نبحث عليهم جداد يكون عندهم نفس المقام. يعني ما يمكنش نقارن بين هذين العددين الكسريين هكذا. دائما المقارنة possible, la comparaison est possible si les deux fractions ont le même numérateur ou ont le même dénominateur. اللي ممكن نغير هو ندير لو ميم دينوميناتور. باش ندير لو ميم نوميراتور ما يمكنش. اذا ما معنى لو ميم دينوميناتور؟ هنا كاين تقسيم ديال الوحده وهنا كاين تقسيم اخر ثاني. انا بغيت ندير نفس التقسيم بالنسبه لهذين العددين الكسريين. جو ريبيت، هنا تقسيم الوحده راه على 5 الاجزاء، وهنا التقسيم ديال الوحده على جزئين. هذا ما يمكنش لي نقارن، لان الحجم ديال هذا الجزء ماشي هو الحجم ديال هذا الجزء. باش ناخذ 7 معليش نعرفها واش كبار من 3 ولا صغر من 3. اذا نمشي انا تنوحد داك التقسيم ديال الوحده. يعني اعيد جو شيرش اون فراكسيون اللي بغات نوبلي على 3 على 5 تساوي. اذا جو شيرش 3 sur 5 est égal et 7 sur 2 نبحث لها على واحد العدد كسري. إذا هنا غادي نبحث على واحد العددين كسريين لهما يكون هذا العدد الكسري يساوي 3 على 5 وهذا العدد الكسري يساوي 7 على 2، بحيث يكون عندهم هنا نفس المقام. جو ريبيت، نفس المقام. هذا العدد الكسري تيساوي هذا، إذا يمكن يقوم بالمقام ديالو، يخدم في بلاصتو، نوظفوه في بلاصتو، يعمل العمل ديالو. هذا العدد الكسري يساوي 7 على 2، إذا يمكن يعمل العمل ديالو، نوظفوه في بلاصتو، نخدموه في بلاصتو. وداك الساعة ملي نقارنو بين هاد العددين الكسريين الجديدين نرجعو للمقارنة ديال العددين الكسريين. فوالا. منين غادي نجيب هاد المقام الموحد؟ هنا التقسيم على 5 وهنا التقسيم على 2. غادي نوحد التقسيم، يعني دوك الوحدة نقسمها إلى نفس العدد. منين غادي نجيبهم؟ نجيبهم من 5 معايا. منين تنجيب المقام الموحد؟ من المضاعف المشترك بين المقامين. Le multiple commun entre les deux dénominateurs. المضاعف. المضاعفات ديال 5 مع المضاعفات ديال 2. إلا خديت المضاعفات ديال 5 10 15. المضاعفات ديال 2 4 6 8 10 12 وهكذا. تناخد داك المشترك بيناتهم اللي كاين في هذه اللائحة وكاين في هذه اللائحة، ونحاول ناخد الصغير كاع، لو بلو بوتي مولتيبل كومان، المضاعف المشترك الأصغر بين المقامين. اشنو هو المضاعف المشترك الأصغر بين 5 و 2؟ راه خديت هاد الأرقام بسيطة سهلة تبان لينا باش نفهمو.
إذا هنايا 5 مع 2 شنو هو المضاعف المشترك اللي صغير كاع بيناتهم؟ هو 10. إذا غادي ندير 10 في هذا المقام و10 في هذا المقام، هاني لقيت نفس المقام. غادي نبحث دابا على البسطين المناسبين، البسط المناسب لهذا العدد الكسري والبسط المناسب لهذا العدد الكسري. إذا أشنو درت؟ غادي نشوف تنعرفو بلا طريقة باش تنوجدو عدد كسري مساوي لعدد كسري، إما تنضربو البسط والمقام في نفس العدد، ولا تنقسمو البسط والمقام على نفس العدد إلا كان ممكن قسمة. هنا الضرب دائما ممكن. إذا شنو هي العملية الضرب اللي درت باش لقيت من 5 لقيت 10؟ راه باينة، ضرب في جوج. إذا باش نلقى هاد البسط خصني نضرب في 2 كذلك. Et je trouve 3 fois 2 égale 6. هاني لقيت عدد الكسر. نفس العملية، شنو هي العملية اللي درت فاش لقيت من 2؟ شنو هي عملية الضرب اللي درت فاش لقيت 10؟ هي في 5. إذا باش نلقى البسط المناسب كذلك غادي نضرب 7 في 5. 7 في 5 35. وهاني لقيت. إذا دابا هاد 6 على 10 كسر 6 على 10 بينو بيا على الكسر 3 على 5، و 35 على 10 بغيتنو بيا على 7 على 2 في المقارنة، في عملية المقارنة. اش بغيت نطبق القاعدة رقم 1 اللي درنا ديال لي دو فراكسيون اون لو ميم دينوميناتور. إذا غادي نجيبهم هاد العددين الكسريين 6 sur 10 مع 35 sur 10. نطبق القاعدة الأولى: عددان كسريان، deux fractions qui ont le même dénominateur, la plus grande est celle qui a le plus grand numérateur. هنا 35 كبر من 6، غادي ندير هادشي لينيا، 35 كبر من 6، إذا 6 على 10 صغير من 35 على 10. ها هنا حيت عندي 6 على 10 هو اللي مكتوب في الأول. إذا 6 صغر من 35 عطاتني 6 على 10 صغر من 35. دابا نرجع للعددين الكسريين اللي بغيت نقارن الأولين. 6 على 10 هو 3 على 5. ندير ألوغ كاستنتاج 6 على 10 هو 3 على 5، و 35 على 7 هو 7 على 2. و حيت سبقت عليها غادي ندير ألوغ أصغر. ولا لا بغيت نقلبهم كذلك ندير 7 على 2 أكبر من 3 على 5. فوالا. إذا هاني قارنت بيناتهم. Alors vous voyez هنايا تتبان لينا لا règle. Si on veut comparer deux fractions qui n'ont ni le même dénominateur ni le même numérateur, alors on doit les écrire sous forme de fractions qui ont le même dénominateur. Et on applique la règle numéro 1. Donc on va écrire la règle. Règle numéro 3. Alors là, pour comparer deux fractions n'ayant ni le même numérateur, ni le même dénominateur,
on doit les écrire avec un même dénominateur et appliquer la règle numéro 1. إذا باش نقارن عددين كسريين ليس لهما نفس البسط وليس لهما نفس المقام، تنحول إلى نفس المقام، تنوحد المقامين ديالهم. Pour comparer deux fractions n'ayant ni le même numérateur ni le même dénominateur. هنا راه كاينه لا نيغاسيون، ni le même dénominateur, on doit les écrire avec un même dénominateur. هذا هو تنوحدوا المقامين ونطبقوا عليهم القاعده الاولى اللي درنا في فوالا. اذا في الحصه القادمه غادي نقارنوا عدد كسري مع الوحده مع واحد باش نعودوا نعرفوا. الوغ اونفان ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا على المتابعه، الى الحصه القادمه.